Plusieurs couleurs راهم 35، هذه 35. هذا شحال؟ 40,000. شوفي هادو ثلاثة ب10,000، ها ب5,000، ها هو يغلط قريشين، هو يغلط يغلط عبك هنا، هو يغلط ليهم يمشي ليا. شغل يبيعو. اي مدام. هادو من نشوف. 5000، 10000. شوفي هذيك. هذه ماهيش. 5000، 10000. هاي ها. ارواحي قلبي وخربي هنا مدام. ها مول تاع البخنة. تعالي تعالي. كيما هكا يجوا la pâte يقولوا شوفي تاع عنده هكذا. تشارك ولا تاع نقاش ولا شي طبعا. شوفي عنده هكذا 200,000. ها شوف شو عاملين، ها عامليك هادو هم 90,000، هاني في بيت جراح هذيك. غوص هم 50,000 هادو. شوفي هاو في بيت الجراح هاليك، هاو يبيع فيهم هكذا. هاهو هاو تقدروا تدخلوا الاخر، même يديروا livraison حتى للدار يوصلوهم لكم. هاوليك هادو 480، هادوك 500، 550. واش عندكم en plus؟ واش عندكم؟ عندنا les plaids. شحال؟ matelas. C'est combien les prix؟ Les plaids يبداو من 2000 دينار حتى 3800 دينار، كاع deux places. Deux places. هادو شحال؟ Protège-matelas imperméable، هذا ما يدخلش الماء، premier choix، matelassé، حاجه شابه. شحال يدير؟ هذا يواسي ب les dimensions، كيما في 1.60 يدير 2400، 1.80 يدير 2600، 2 sur 2 يدير 2700. OK. 480. كاين les sorties. L'essentiel هاي la page، نعاود نوريكم une autre fois، هاي تقدروا تدخلوا تشوفوا كاع واش عنده. كبروا les couvertures. عندي هكذايا cache-couette français، هذا 420 راه promotion. إيه، شحال les mesures déjà؟ هذا فيه 240، 260، وكاين 220، 240، 100% coton. كاين une place، deux places، وكاين ثاني les housses 100% coton français، وكاين ثاني les plaids هكذا français، كاين هكذا des couvre-lits فيهم fibre siliconée ثاني، حاجه شابه، microfibre ثاني français، بزاف شابين، وكاين les produits واحد اخرين. Ils font combien؟ شحال يدير؟ هذا يدير 4200، بزاف شباب. اللي يعرف les produits حاجه شابه. Oui oui، نعرف. ها وليك microfibre، هذا ما كانش. ما ردش عليك. ها هو يعني في marché في بيت جراح، ها هو 150 تاع بلاصة، يا بلاصة une place. ها هو 150، ها هو كيفاش راهو يبيعهم. ها هو بازار حمزة، ها يبيع فيه هادو، ها هو ها شحال راهو يبيع فيهم. هاي. هوني في rez-de-chaussée تاع البازار، ها هو 150، ها هو 160، هادو 120 هادو لازم تشوفوا. هذه راهي 650، هذه هي 100. هاي هايك، هاو عنده les sacs، هايك عنده كامل. هاي.